بسم الله، السلام عليكم. هذه شقة في Le Vallon، 96 متر، مازال حتى 85 متر. جوج شقق في ال deuxième، troisième étage، كتطلع الشارع. ثلاثة البيوت، terrasse، salon، جوج الحمامات. الفيديو راه ما مصورش مزيان، هي لحقاش مول الدار اللي صورو، ماشي انا اللي كنت حاضر باش نحاول نصورو مزيان. الشقة اش غنقول لكم، غزاله تبارك الله، الموقع غزال. واخا نشرح لكم تنشرح، يعني نتوما اللي كل واحد ورأي ديالو، كل واحد وكيفاش كيشوف الشقه، كل واحد و les critères اللي عنده في راسو، اللي باغي يشوف ديك اللي باغي في الشقة اللي غيسكن فيها. نخليكم تفرجوا الفيديو ومرحبا، وإلا كاين شي تعليق، كاين شي هذا، حنا مستعدين يعني نجاوبوا معاه ونحاولوا نحسنوا في المرة الجاية ان شاء الله. وممكن حتى اللي ما باغيش يشري وباغي ياخذ غير معلومات وباغي، مرحبا به، ما كاين حتى مشكل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وللمعلومه، اللي عنده شي عقار بغى يبيعو ولا بغى يشري ولا بغى يكريه، يتصل بالوكالة ان شاء الله، وحنا كنديبلاصاو حتى لعندو، كنديرو جميع اللازم، ما يخلص حتى شي حاجه، يعني بدون مقابل، وكنحاولوا نكريو له او نبيعوه له في اقرب الاجال ان شاء الله، الى تيسرت الامور. السلام عليكم ورحمة الله.